السلام عليكم، شوبير دي زاد. فاني جيناكم هذا الخبر عاجل ورسمي ومؤكد. هذا الناس اللي عندهم بغض داخلي بزاف، قلوبهم كحلين بزاف. حنا نعرفوا بالامس القريب يزيد وهيب، الصحافة العالمية كشفاته بالاخرين بانه راح بوطا على ميسي، عطى الصوت تاعو لميسي. وشنا حنا ذاك مصطفى معزوزي كيفاش قال لهم joueur عجبو بوطا. لا، هنا توقع القضية تاع الدم يدور، الوطنيه، قضية وطنيه. ابن الجزائر، ابن الجزائر لازم نفوتي على ود بلادي، نوقف مع ود بلادي مهما كان الثمن. لا بغات هو التالي نعطيه بودي، نعرف باللي هو راه التالي نعطيه بودي. اليوم ماجر في يومين ولا راه فوطا محمد صلاح. تنافس كان بين محرز ومحمد صلاح. ماجر المدرب الوطني اللي درب محرز راح فوطا على محمد صلاح، وراهي كشفوا ال vote تاعهم، شكون اللي فوطا وشكون اللي ما فوطاش، على ما فوطا ولا ما فوطاش. ماجر راه فوطا على محمد صلاح. شوف وين وصلنا، شو الغيرة والحسد وين وصلنا. شوف هذولا مقاضبين كرة القدم الجزائرية. عم تشوفوا رانا نشوفوا وين رانا، شوفوا وين وصلنا. عيب والله، لا عيب والله، لا عيب عليكم. ايا والله لا عيب عليكم، اش راكم ديروا؟ يزيد وهيب راح فوطا contre محرز. زيد حنا قلنا بالك صحافي، ننجمو نقولوا باللي نشكوا في الوطنية تاعكم. سبحان الله، والله لا نشكوا في الوطنية تاعكم. ما فوتوش l'armée نتوما ولا، والله لا نشكوا في الوطنية تاعكم. الوطنية تاعكم مزيفة. اي كيما وصلنا كيما قلنا هذا، نقول لكم الوطنية تاعكم. انا نقول لكم الوطنية تاعكم مزيفة. كيفاش تتخلي ود بلادك تروح تفوتي على واحد ما يعرفكش؟ هيا روح عند ميسي، ربدلو اعلام الجزائري، شوفوا وقف حدا واحد. روحوا عند ميسي، وقف حدا واحد رابد ال drapeau تاع الارجنتين، وانت رابد ال drapeau تاع الجزائر. شوفوا ميسي عند من يجي عند مو ال drapeau تاع الارجنتين. روح يا ماجر اربد ال drapeau تاع الجزائر، وشحاته يربد ال drapeau تاع مصر. روحوا نشوفوا شحاته على محمد صلاح عند من يروح عند شحاته، يعنقه هو الاول، وغير فما كيمد لك الخامسة نتايا. خاطش علاه يروح لل drapeau تاعه، انت تروح تفوطي لمحمد صلاح. شو وين وصلنا على هذا؟ شوفوا وين وصلنا. هذه هي اللي كنا نهضروا عليها، هذه اللي كنا نقولوا لكم عليها، هذه هي، هذه اللي وصاونا عليها. كنتوا تلعبوها تبكوا من تشوفوا التصويره تاع العربي بالمهيدي. هذه اللي وصلنا عليها سي العربي بالمهيدي الله يرحمه ويرحم الشهداء. هذو اللي وصلنا عليها الرجال، يا الرجال اللي طردوا فرنسا، هذه اللي وصلنا عليها، هذه هي اللي وصلنا عليها. زغرتوا على ماكرون، هذه هي اللي وصلنا عليها الرجال اللي ماتت دمها سال باش نعيشوا احرار. يا هذه هي اللي وصلنا عليها. تحية بومدين مريض، قالوا له ندوك لفرنسا، قال لهم jamais يا فرنسا ما ندخلها، نموت وما ندخلش لفرنسا. تحية بومدين اللي ما تبغوش تسمعوها انا نقول لك تحية بومدين، الله يرحم بومدين. خلق بر نقول تحية بومدين، انا نبغي الرجال. هذه هي والتحيه، ونتمنى ان شاء الله بربي، والله العظيم ربي مش انا هذا هتلر دار جرائم وحنا ضد الجرائم، بصح العقل تاعه وطني. الالمان يتبع، الله يجعل يجي واحد كيما هتلر. اروح يقول لك كيف عطيت بنتك تموت بالصبعه، كيف عطيت بنتك لميسي، انت وين تعرف ميسي بالصبعه تموت. اروح انت كيف تتريني محرز وعطيت بنتك لمحمد صلاح تموت بالصبعه، تموتوا بالصبعه، والله لا تموتوا بالصبعه. لازم انتوما ما تموتوش، حرام نخسروا عليكم رصاصة ولا نخسر عليك انايا بالصبعه. غير سبعة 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 مليون سبعة، كاين مليون جزائري، مليون سبعة تموت، اللي تموت غير بالصبعه. هذه هي. وحنا نقولوا تحيا الجزائر رغما عنكم، تحيا الجزائر، نبغوا بلادنا حنايا. وانتم اللي بغيتوا تروحوا تريبوا الجزائر، حنا نريبوكم قدامنا تريبوا الجزائر، وتحيا الجزائر. صحيتو.